السلام عليكم. قبل لا نكمل الرحلة اشتري المواد الأغراض من البائع هذا تترن على أساس نكمل. لا تنسى تاخذ الخريطة من لولو. اوكي نطلع نروح للجريمور جنجل. الآن عندنا شو اسمه الهدف، انه في صندوق هنا ناخذه قبل لا نطلع، 197 جل. اوكي بعد ما زرت، بعد ما تخلص مقرم من الوحش راح يكون عندك طريقة عشان تفتح الأماكن المغلقة السحرية هذه اللي مسويينها إفرت فيلج عشان يحمون نفسهم من الغرباء كحاجز حماية بينهم. نكمل. نكمل هني طبعا في زعيم دلف ذا دريمر، وهني علشان بعدها نروح للمنطقة الثانية. أمبر أرمرس، البنت هذه ما أدري ايش سالفتها، موقفة من زمان. تبي تحفظ، احفظ زين. لما تدش من هني راح تقابل إلدر ويريوم ليفل 27، الاتش بي حقه 71692، ال بي حقه 14. ممكن تسرق منه سكلنت فروت، فيستون، وامبرير سكيل. اذا طلعنا امبرير سكيل ممتاز عشان الشكل، علشان ما حد يعني يخطي او شيء. طف الجامبت حق الفريق كله، وانت راح يكون معاه اثنين، طبعا معاه اثنين. فندش ونشوف الالدر ويريوم شنو موضوعه. لازم تكون عندك مواد عن السم، بويزن، انتيدود، سايلنس، سليب، كلها ممكن يضربها فيك. اذا اعطيته فرصة انه يضرب ضربته القوية راح تلقى نفسك بمشكلة. فلازم تكون مستعد بالمواد، تكون عندك معالج، هيلر، اسونا، ديسيبل طبعا الوحش. سكر عليك الباب عشان ما تقدر تطلع. احنا شفناه في التريل مود معاه اثنين جنبه. موجودين ما شاء الله الشباب الحلوين. سليب طبعا، سليب الدواء حقه برنسس كيس. خلى الفريق الثاني يغلب. طبعا مثل ما انتم شايفين فيه صناديق في الغرفة، اخذهم قبل لا تقضي عليه، لان قضيت عليه 9800. سليب طبعا قلنا برنسس كيس هو الدواء حق سليب. شوف هل في صندوق ثاني؟ ما مو راضي يعطينا اي شيء، مو راضي يعطينا اي شيء برنسس. شوف الأميرة على أساس ignore عشان ال confuse اللي عندها. الفريق هذا ما disable، نعطيه disable. بعدها نخلي ستيل معي، شو ممكن يعطينا. ليش ما يبي يعطينا شيء؟ يكون شلت انا ال thief. شوف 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 ال thief cuffs شلون شلته ماني عارف. هذا الضربة اللي أنا قلت عنها، هو مو راضي يعطينا أي شيء، مو راضي يعطينا أي شيء، فأتوقع شكلي ما بعد ما ننجي من هذه راح أقضي عليه، والله ما يعني. نرجع للحفظ اللي وراها، ولأن الحفظ راح يعالج كل شيء. وهذا وبعدها نطلع من هني علشان نكمل. في صناديق الناحية الثانية هني 22 جلد وأثر. نرجع ثاني مرة. يعني الطريقين كلهم يودون، طبعا الطريق هذا يودي والطريق هذا يودي، كلهم. أثر كذلك. هذا هو طريق الخروج. نرجع ثاني مرة لأن فيه صناديق. لا تنسى المنطقة الجديدة اللي راح نروح لها فيها بائعين، بائع أسلحة وبائع مواد، فالأفضل أنك تقضي على أكبر عدد منهم في الطريق، تسرق وتقتل على أساس أنك تفوز. ما في شيء هني، أتوقع ما في صناديق، ما في شيء، بس إنه أبي أشوف شلون فيه. المنطقة الثانية مرامينا ريفت، لكن المنطقة اللي احنا نبي نروح لها هاي أثر مهم جدا، هاي أثر المعارك الكبيرة، هاي أثر ممتاز جدا. نطلع من المنطقة هذه، المنطقة الاستفهام على طول راح رمينا ريفت. الناس تنتظرك، كلم شو اسمه، شوف شو الموضوع. وفي حفظ، احفظ اللعبة. كان في صندوق هني بس ما ادري وين راح، او يمكن بعدين يطلع. طيب هذا المنطقة الجديدة، خريطة تشتريها من هناك من قدام. نروح أي. صناديق قدامه. نسوي هالشكل ورجع بعدين يسار. وصلنا تقريبا. أول شيء اشتري الخريطة من عند الكثرفر Guild برامينا Rift. Okay. والجبل. Okay. وبعدين تعال عند الشخص هذا وبيع الاشياء اللي ما تبيها. أيوة. Demon Eyeball. سكاي خله مالبورو فين. Okay. تاينت هذا. Okay. Ice Stone. Okay. Ice Majesty. Okay. Wind Majesty. Okay. Sturdy Bone. Okay. و Dark Majesty. Okay. مواد جديدة. Smelling Salt. High Potion. موراسامي. Okay. نبينا واحد السلاح حقه ياخذ على طول. Cyclone Staff. Demon Spines. الدروع. Headband. نشوف ال headband يصلح حق منو. لا. هذا شيئين. خفض ال speed مو حيل. جيجسو جو. لا ما نبي. من نصيبي ما نبي اللي يخفض. لا 100 هيرة. نعطيه شوان. Enchanted Habit. 25 95 93 25 95 93 25 80 76 95 63. 80 65 95 63. Okay. Close Hamlet ما في احد. Demon Mail ما في احد. Diamond Shield اتوقع. اشوف. Okay. نشوف البائع الثاني شنو عنده. Buy one sash، يمتص لا سلوثر. Okay، كوروجا، فيزاريا، برسيرك، داركلا. Okay نشوف شنو صار عندنا. مورو ماسا اتوقع. موراماسا اتوقع انه هذا اللي هني عنده موراماسا. موراسامي. مو كاتانا، نيد كاتانا 3. موراسامي. موراسامي. Okay في حفظ طبعا، احفظ لعبتك. بعدين كمل. ما في صناديق ولا في شيء. كمل سيدة سيدة لغاية ما تدش عند رئيسهم. البوابة كبيرة، ما في أي صناديق، ما في أي شيء تقوله ولا تسويه. ف هني تصعد فوق، تابع القصة من داخل. أنا راح أطوف طبعا بالطبع. ما شفنا شيء عشان نطوف. هذا الزعيم. راح يقولنا حق نروح حق سليثرين of مريم، المعبد الثاني، علشان نكمل القصة ونجيب قطعة معدنية وسيف ثاني، وكذلك نحاول نقضي على وحش ملكة الجليد ماتياس. لارسا leaves the party. الحين صرنا بروحنا بدون لارسا. المطلوب شنو؟ Got the sword of the kings and the Slytherin of مريم. Slytherin of مريم. جران كلتس هو اللي زين، هو اللي الآن قبل لا نكمل لازم تروح تاخذ مواد، تاخذ، لأن الرحلة طويلة، راح نمر على المناطق كثيرة. نرجع على نفس الطريق اللي جينا معاه. ما في أحد نكلمه ولا في ناس كثير ولا تبي تكلم كلم، لكن ما في شيء ضروري. أحفظ اللعبة عند الكريستالة البرتقالية. في مهمات صيد هني في المنطقة هذه، في 2 أو 3 مهمات صيد الناس هذولا. كذلك فيه 2 مهمات صيد في المنطقة هذه. احفظ واخذ مواد، واخذ اذا عندك جمعت اسلحة، جمعت نقاط، المواد اخذها. في شوكوبو زين. نكمل ان شاء الله المرة الجاية.